خير يا صاحبي، واش حوالك؟ لاباس؟ واش جلبت لنا اليوم؟ جبت نعاج. نعجوات، نعاج، ها نعجوات، نعاج قال لكم تبارك الله. رباعيات. رباعيات ربي، واش الفرد تاعهم؟ رباعيات وين عادوا؟ راهم قال لكم في 11 ونص، عشار ولا لا؟ السوق غالي. هذا سعر ربع يا الشركه. 11 ونص، عشار تبارك الله، عشار، جوز رباعيات ونعجه قال لكم تبارك الله. صباح الخير ابو لحي. السلام ورحمة الله وبركاته. وش جلبتوا لنا اليوم؟ هذا اعطونا 11 و400. 11 و400 تبارك الله. 12 على ربي. قال لك طالب على 11 و400 احنا اللي حاول. واش مكسر ولا؟ هذا وين بدا راح يكسر. هذا وين بدا راح يكسر، خروف مازال خروف حوليكم تبارك الله. شوف السلعة. ربي يبارك. شوف الموقفه برك. عيادي قال لكم. ناخذ كالمقران. عنده صباح الخير. 9 9. 9. 9 ملايين. 9 ملايين علوشات. حبيبي. علوشات نتاوات راهي الوحدة ب9 ملايين تبارك الله. واش الفرد تاعهم هذوم؟ صغارات. صغارات تبارك الله، راهم في 9 و300 او عشرة عشار ولا حي. حيل قال لكم، راهم حيل هذوما 9 و300 تبارك الله. نروح شوف. ربي يبارك. نروح نروح هيا عياد. هذه 13 ونص، وش الفرد تاعها؟ غير كسرت رئيس جاس تبارك الله ربي. وعشرة ولا ما هيش عشرة؟ حيل حتى هي تبارك الله. ها وبراشن خير ربي قال لكم، باب ربي قال لكم، مازال باب ربي خيرك يا باب ربي. ها قال لكم 11 غير 200 تبارك الله، جملة في الجملة 11 غير 200 تبارك الله. هذو في الجملة 11 مليون غير 200 الف تبارك الله. واش حوالك احنا؟ لاباس؟ اليوم عندك النعجه، ربي يبارك، نعجة تبارك الله، خيرة ربي والده كلها. وش الفرد تاعها؟ فردها والله ما مخلطه. خلط، ولادها كبيرة. ولادتها كبار تبارك الله حوليكم. هاي ولادتها. ولادتها كلها كبار تبارك الله. وعشرة. وعشرة. 17 700 السوق. 10 17 و700 قال لكم. السوق اليوم راهو راجع شوي. هاي ربي يجيب الخير. امين امين ان شاء الله يا رب. هو يا عشر غلمة مكسراش. طبعا. هاي ولادها قد هاي ولادها على ولادها. عليكم ولادها، عليكم ولادها كبار تبارك الله. تبارك الله قال لكم راهو استاس ربي استاس تبارك الله عليكم. وين عاد سمتو؟ 17 تبارك الله. عطوك خرفان قدر تبارك الله، كاش ما عطاو فيهم؟ 87 و70. 87 و70 في الجملة. في جملة ذكور كل. ذكور كلها تبارك الله، 87 8 ملايين و780 الف قال لكم، راهم ذكور كلها تبارك الله. هذا خروف تبارك الله راهو في 12. 12 600. 12 و600 تبارك الله قال لكم، مازال خروف عطولو 12 و600 الف، ذكور في زوز تبارك الله. كاش معطوا فيه؟ 78 جملة. هذوما ذكور في زوز تبارك الله، راهو في 78 في الجملة للواحد تبارك الله. 11 في زوز، عندهم انثى وذكر. قال لكم 11 مليون في زوز تبارك الله، عندهم انثى وذكر. هاي لكم انثى وذكر. وهذا سديس. سداس تبارك الله، هاو لكم دروس سداس. كاش معطوا فيه؟ 8 و700. 8 ملايين و700 الف، عطوا له 8 ملايين و700. وش الفرد تاعها؟ هذه سديس. سداس تبارك الله، عندها ذكر. كاش ما عطاو فيها؟ 48. 48 قال لكم، 48 عندها ذكر قال لكم. السوق لو باطل عاد. مليح، مذكور تبارك الله، راهم في 76 غير 20000. هذا مذكورة 76 مليون، 76 7 ملايين و600 غير 20000 تبارك الله. واش حوالك لاباس؟ واش عندك اليوم؟ عندي الجدع. اجدع هذا عنده اجدع هذا تبارك الله. واش عطوا فيه؟ 54. عطوا له 54 في الجدع تبارك الله. واللي من هي سداس هذاك؟ هذاك هو 4. 4. اه. وين عاد؟ هاي 64. قال لكم راهو في 64. اه. تبارك الله. والله عطونا 9 و200. 9 و200 مازال خروف. خروف. مازال خروف في 9 ملايين و200 الف. وهذه يعطوا له فيها 6 ملايين. عليكم هذه 6 ملايين والاخر 9. تبارك الله. صباح الخير اصاحبي، واش حوالك؟ واش جلبت اليوم؟ انا البرشني هذا. عنده البرشني هذا، واش الفرد تاعو هذا؟ هذا جدع بدل. هذا جدع ثني كما نقولوا حنا بدل. عاوديكم بدل ثني. 84. عطوا له 8 ملايين و400 الف. والمعزه عطونا تبارك الله. 7 ملايين و600. المعزه 7 و600. بنت. 7 و600 معاها بنت. واش الفرد تاعها؟ المعزه كبيره. كبيره قال لكم. بنتها اثنين بدل. بنتها مبدله، هاي لكم بنتها. يهنيك بنعم. تبارك الله. بنعم 14 ونص نعم. ونص هذو. هاي 14 ونص. تبارك الله راهم 14 ونص وقال لكم راني قريب نبيع. في الاذاعه ثاني. تبارك الله تبارك الله. كسروا هذوما مازالوا خرفان. قال لكم مازال خرفان حليب في 11 مليون. واش جبت لنا اليوم انت معاك؟ زوز علوشات. ربي تبارك ما شاء الله. تبارك الله. 17 و700. 17 و700 بيناتهم في زوز. تبارك الله. هاي لكم. ربي يبارك لك. ربي يبارك خويا، ربي يجيب السوق ان شاء الله، ربي يبارك فيك. صباح الخير اصاحبي. راك في سوق تبسه اليوم. مرحبا بك اخويا. ربي يهنيك ان شاء الله. يهنيني ويهنيك. واش جلبت لنا اليوم؟ اخويا شرينا براكيز. براكيز شريتهم؟ براكيز وني بعتهم. تبارك الله. مبيوعين قال لكم. وين سوامهم؟ بعتهم ب 28 مليون و300. 28 مليون و300. هذوما تباعوا 14 350 الف للواحد من سوق تبسه. تبارك الله. هذوما راهم تباعوا. تبارك الله. 36 ونص جمال. تبارك. كان فيهم اللي كسر ولا مازال؟ هذا مبدل، لا يبغى فيهم واحد مبدل راهم في 36 ونص يسمى 12 و 150 كاكا. تبارك الله. 12 غير 200. 12 غير 200. فيهم اللي كسر ولا مازالوا خرفان؟ فيهم اللي كسر. فيهم اللي كسر 12 مليون غير 200 قال لكم فيهم اللي كسر. تبارك الله. تشرو ولا تباعوا هذوما؟ تشرو. تبارك الله. وقدا تشرو الله يهنيك؟ اظن تشرو خمسه خيوتهم. ايوا خمسه خيوتهم. خمسه خيوتهم 15 ملايين و600 الف. 10 ملايين و600 الف خمسه خيوتهم. تبارك الله. 10 ملايين و600 الف. كاش ما عطوا فيها؟ قلنا 35. عطوا له 35. عندها جدي جدي. جدي جدي. جدي جدي. راهي ثلاثة ناتي وخمسة ذكور. تبارك الله. راهي في 35 100. تبارك الله. في 18 و400 أربعة معزات بربعة جديان ولا؟ تبارك الله. في 18 و400 جملة. تبارك الله. أربعة معزات بربعة جديان. على 13 صافي. تبارك الله. وش الفرد تاعها؟ الفرد تاعها رباعية. رباعية. تبارك الله. هاي ليكم قال لكم رباعية. عندها ذكر ولا انت؟ عندها ذكورة في زوز. ذكورة في زوز. تبارك الله. عندها ذكورة. وين عادت؟ 13 مليون. تبارك الله. رباعية عندها زوز ذكورة في 13 مليون. تبارك الله.